قادر يعني بتخبط. حاضر. ايه ايه؟ معانا امر من النيابة بتفتيش الشقة. ليه؟ بلاش كلام، مش عايز ولا كلمة. ايوه بس بالحق اعرف ليه؟ دلوقتي هتعرف. هو فيه ايه؟ شنطة مين دي؟ شنطة مين دي؟ هو ايه اللي شنطة مين؟ شنطة مين؟ دي شنطة. شنطتي انا يا حضرة الظابط. انت عارف اللي جواها ده ايه؟ اللي حضرتك شايفه ده حشيش وبانجو. حضرتك بتبيع مخدرات؟ شنطة مين دي يا أستاذ؟ شنطتي زي ما قلت لحضرتك. طيب اتفضل معانا. اتفضل معاك ولا فين؟ بس ياد ولا كلمة يالا. ولا كلمة ده ايه؟ انتوا رايحين من فين؟ بلاش دوشة. انتوا رايحين من فين؟ انتوا رايحين من فين؟ الو استاذ كمال. ايوه انا كمال. مين؟ انا هنا. ازيك يا هنا؟ خير يا حبيبتي؟ خالي الاستاذ عبد الحميد. ماله خالك؟ عرف ضربك ولا ايه؟ لا دول خدوه على السجن. خدوه السجن؟ هو ضربك لحد معورك؟ لا الحكايه مش زي ما حضرتك فاكر. دول لقوا المخدرات في الشنطه. شنطه ايه ومخدرات ايه؟ انا مش فاهم حاجه. في الشنطه بتاعت احمد. يا هنا خالك قال المخدرات. خالك فين؟